مساء الخير حبايبي الحلوين، عاملين ايه؟ يا رب دايما تبقوا بخير وبأحسن حال يا رب. وحشتوني جدا، بقالي كام يوم كده ما نزلتش فيديو. يا رب تكونوا قضيتوا العيد كده وانتوا سعداء ومبسوطين وعملتوا حاجات فيه حلوة، خرجتوا وفكتوا عن نفسكم. طبعا ايام العيد كلنا بنتدلع بقى وما بنقفش نقف في المطبخ ولا بنعمل اي حاجة. بنقضيها حاجات سريعة، يا اما اكلات من بره، يا اما رنجة بقى والحاجات دي وشاي بلبن وبسكوت. فيخلص العيد بقى تخشي على المعركة تاني، وقفة المطبخ والشقة تاني. حبيت اشارك معاكم النهارده يومي بقى كده. انا اليوم ده كنت لوحدي مقضياه كله لوحدي. فالصبح كده او يعني ان انا جيت افطر. طبعا مش هنفطر بقى فطار تقيل لان احنا لسه خارجين من رمضان وصيام، ومعدتنا كانت متعوده ان طول اليوم في صيام وكده، مش هنكبس عليها بقى بفطار صعب كده، لا يعني واحده واحده كده المعده تشتغل معانا. زي ما انتوا شفتوا كده عملت كوبايه شاي بلبن، مج كده حلو، واحدتين بسكوت، واحده كحك، واحده بيتي فور. يعني اللي هو حاجه بسيطه كده تشغل معدتنا بس الصبح. بعد كده طبعًا ده ما كانش بعديها على طول، بعديها كده بشوية كنت عايزة أعمل غدا كده سريع، بما إن أنا قاعدة لوحدي فقُلت لأ، أنا مش هاهمل في نفسي، لإن أنا فيّا العادة دي إن أنا أمّا باكون قاعدة لوحدي باقول خلاص أنا هاعمل لي أي ساندوتش كده، أشرب لي كوباية شاي كده جنب أي حاجة وخلاص. فبصراحة قُلت لأ، هاعمل كده أي غدا بسيط برضه، مش غدا تقيل ولا حاجة. طلّعت كده سمكتين من الفريزر، السمك البلطي التحفة ده، وكنت متبلاهم زي ما أنتم شُفتوا كده بتوم مفروم ناعم جدًا، وملح وكمون وكزبرة وشوية شطة وكده، وكنت سايباه شوية في التتبيلة. والأحسن تسيبيه كده كام ساعة في التتبيلة عشان اللحم نفسه من جوه، لحم السمك ياخد من طعم التوم بقى والكمون والحاجات دي. يقعد كده كام ساعة. وعملته بالدقيق زي ما انتوا شفتوا كده، عفرته بالدقيق. واحلى حاجة بقى لما تحطي في الدقيق شوية ملح وفلفل اسمر وكمون، بيخلوا كمان السمكة من جوه ومن بره متبلة. المهم بقى حطيت السمك يتقلي على النار، وبصراحة ما كنتش قادرة خالص ان انا اعمل سلطة او مكسلة او مش عايزة اتعب نفسي صراحة. قلت احنا بعد رمضان بقى وكده مش عايزين نتعب نفسنا وقت المطبخ كتير. هقطع واحدتين طماطم، والرز الصيادية الحلو ده اتعمل كده بسرعة، والسمك ومخلل، وكان زي الفل. كان غدا تحفة وقمر كده. بعد الغدا بقى كنت محتاجة اشرب اي حاجة ساقعة، انا من الناس اللي بحب الحاجة الساقعة جدا، البيبسي اكتر حاجة كمان. خاصة لما يكون واكلة سمك بقى ورنجة او الحاجات التقيلة دي، لازم بعدها حاجة ساقعة. وزي ما قلت لكم انا قاعده لوحدي فما عرفتش ان انا انزل اجيب حاجه ساقعه. ففكرت كده اشرب اي عصير ساقع عندي. طلبت معايا اشرب صوبيا، مش عارفه ليه، مع ان احنا كنا بنشرب صوبيا في رمضان وخلاص يعني. بس طلبت معايا اشرب صوبيا لان انا كان بقالي كام يوم ما عملتهاش في اواخر رمضان كده. فقلت اشرب صوبيا كده ساقعه. كنت مطلعه بقى الميه من التلاجة، وكمان سبتها في الفريزر شويه كده تسقع، وكانت تحفه جدا، رطبت كده على قلبي، وكانت يعني بصراحه غيرت الجو خالص. بعد الغدا بقى قلت اعمل التوم ده. كان عندي كده شوية توم، اللي هو التوم الابيض ده. خلي بالكوا التوم الابيض مش بيتساب في البلكونات بقى، اللي هو كده تسيبيه في البلكونة، لا، ده مش ده التوم اللي بيتساب. ده التوم اللي بيتفرز ويتشاف في الفريزر، لان ده بيفضى. اللي بيتحط في البلكونات بقى وكده اللي هو التوم البنفسجي. تمام، عشان ما تلخبطوش بس والتوم عندكم يفضى، خسارة الحاجة تبقى غالية. فقلت كده ان انا هقطعه وافرمه في الكبة واشيله في الفريزر. هشيل البرطمان في الفريزر وبرطمان في التلاجة. بس عايزه اوريكم حاجه، الناس اللي بتستخدم العروش او بتضربها في الكبه وكده، لازم العرش نفسه تقطعيه زي ما انت شايفه كده، وتدوسي عليه اتاكدتي ان هو من جوه طري. بصي فيه كده زي فرع كده، الفرع ده لو لقيتيه طري تمام خلاص حطيه كده ويبقى تمام معاكي، ان هو ممكن يتضرب في الكبه مش هيحصل لها حاجه. لو لقيتيه ناشف، هوريكي دلوقتي واحد كده هيكون الفرع اللي جوه ده ناشف، ده لازم تطلعيه وتتخلصي منه، لانه ممكن يكسر لك سكينه الكبه، فخلي بالك برضو من الحته دي. زي ما انتوا شايفين كده ان انا بقطع راس التوم، بقطع كده الحته اللي فوق وبقطع الحته اللي تحت. وفي قشره كده بتبقى تخينه شويه على الحرف اللي هي زي بشيلها انا دي، بشيلها بس كده. والتومه نفسها من جوه بتبقى حته واحده، مش فصوص بقى وكده، لا هي بتبقى عامله زي البصله كده من جوه، اللي هي ما ينفعش اصلا تتفصص. ممكن تلاقي كده كام واحده في النص فيهم فصوص، بس برضو طريه جدا، مش اللي هي تتفصص فص فص وكده. يعني ده هو لازم يتضرب في الكبة، لازم يتفرم. ويبقى سهل جدا في الاستخدام بقى لما تحطي لك برطمان كده في التلاجة ولا برطمان في الفريزر. طبعا في الفريزر كده يقعد له شويه، انما ممكن تحطي برطمان تاني في التلاجة مش هيحصل له اي حاجه خالص. بس طبعا مش تحطي برطمان كبير قوي، يعني حطي مثلا برطمان كده وسط، اللي هو تحت ايدك في التلاجة، محتاجه اي حاجه سريعه تاخدي منه معلقه، واهم حاجه تاخدي بمعلقه نظيفه. ما تكونش مثلا بتعملي اكل بحاجه ولا معلقه في اي حاجه تاني حطيها في برطمان التوم، هيبوظ، عشان تبقي برضه واخده بالك. والناس اللي بتخاف انها تحط مثلا التوم في الفريزر او في التلاجة ان هو يعمل ريحة، لا ما تخافيش، حطيه في علبة محكمة الغلق كده كويس في التلاجة وفي الفريزر، مش هطلع اي ريحة خالص حتى لو حطيتيه مع ايه.
مش هيطلع ريحه خالص. زي ما انتم شايفين بقى العرش اللي في ايدي ده، بصوا انا فتحته كده لقيت فيه البتاعه الناشفه دي. بصوا ناشفه، ما ينفعش انها تتضرب اصلا، مش هتتضرب في الكبه، يعني ممكن تكسرلك السكينه لا قدر الله، ممكن تبوظ لك الكبه. فلو انت بتحبي تعملي العروش مثلا لتتبيلات بقى، تتبيله السمك، اي تتبيله بتحتاجي فيها توم، ممكن تعمليها العروش دي للتتبيلات. انما للاكل نفسه بقى حطي التوم نفسه، طشة ملوخية بقى، التوم لبامية، الحاجات دي كلها بيبقى التوم سهل جدا تطلعي منه. زي ما انتوا شايفين انا خلصت اول كمية كلها اللي كانت معايا، وهحطها في الكبة كده واحدة واحدة، مش هنزل بالكمية كلها مرة واحدة، هشغل بس الكبة كده بحبة حبة، وهفضل ازود. عايزة اقول لكم حاجة بقى، البرطمان اللي هتحطوه في التلاجة حطوا عليه شوية زيت، بيحافظ عليه. وكمان الزيت اللي فيه ده ممكن تستخدميه انت بقى الحاجة، ممكن يعني مثلا لو انت عايزة أكلة كده تحطي فيها توم زي طشة الملوخية مثلا، وعايزة التوم فيها طبعا بيبقى مركز شوية، أو القلقاس والحاجات دي، حطي شوية زيت بقى من الزيت اللي انت حاطاه في التوم ده، يا خرابي بيبقى رهيب، بيبقى أحلى من التوم نفسه، بيديه كده طعم ومذاق مميز جدا ومركز. زي ما انتوا شايفين اهو، انا عملت برطمانين، واحد للفريزر واحد للتلاجة. هحطه كده في اول رف في التلاجة تحت الفريزر على طول، بحيث ان هو يبقى في مكان درجة حرارته منخفضة اكتر من تحت في التلاجة، وكمان ما يكونش في الفريزر هو متجمد قوي. وعايزه اقول لكم حاجه كمان، البرطمان حطيه في الفريزر، ما تطلعوش تفكيه وترجعيه تاني وتفكي وترجعي تجمدي، هيبوظ منك وهيعمل ريحه ومش هيبقى حلو خالص. خدي كده منه كده، كحاتي منه كده بمعلقه بسكينه باي حاجه وهو متجمد، ورجعيه على طول الفريزر. الناس بقى اللي مش بتجرب المكرونه اللي هي بصلصه، المكرونه الحمراء دي بالثوم فايتها كتير، جربوا المكرونه بالثوم، وخدوا بقى شويه زيت كده من الثوم اللي هو في التلاجة، حطينا في شويه زيت في البرطمان، بيبقى رهيب. جربوها كده وعلى ضمانتي هتبقى تحفه جدا. بالليل بقى بصراحه كنت عايزه اعمل كنافه. حد يستغرب ان انا اعمل كنافه بعد رمضان؟ احنا ما كناش كنافه كتير في رمضان، يعني ممكن رمضان كله كانها مره ولا مرتين. وطبعا عارفين بعد الفطار الواحد اصلا بيبقى مش قادر، عمال يشرب في ميه وعصاير ومش عارفه ايه، فما كناش بناكل الحلويات دي كتير في رمضان. فانا حبيت كده انا اعملها بعد رمضان، منها حاجه حلوه في البيت، ومنها انا بحبها جدا جنب الشاي بلبن. ممكن حد يستغرب بقى ازاي كنافه جنب شاي بلبن، معرفش، يعني انا ممكن افطر بيها قطعة كنافة كده مع كوباية شاي بلبن، أو بالليل يعني كده أنا بحبها جنب الشاي بلبن، بتبقى حلوة، أو جنب الشاي كمان على فكرة، شاي سادة عادي جنب قهوة، يعني بتبقى حلوة في البيت كده. المهم طبعا انا كنت سايباها في الفريزر، واهم حاجه في الكنافه تستوي في الفريزر، حتى لو لسه جايباها طازه حطيها في الفريزر تتجمد، وطلعيها اعمليها، بتبقى حلوه قوي، سهله جدا في التقطيع، انك تفركيها كده في ايدك بتبقى سهله قوي، لان هي بتبقى ناشفه، فبتبقى سهله في التقطيع، غير لما تكون طريه كده مش هتعرفي تقطعيها كويس. اول حاجه عملت الشربات وحطيته على النار، بحط كوبايتين سكر وكوبايه وربع ميه، تمام، واحطهم على النار طبعا، اقلبهم كويس جدا، واول ما يبداوا يغلوا باروح معليه النار عليهم، واحط نص ليمونه وكيس فانيليا، واحسب على موبايلي 7 دقايق بالظبط واطفي عليها، بيبقى احلى شربات ناجح جدا جدا، لا منه تقيل قوي ولا منه خفيف، مظبوط جدا للكنافه. وطبعا بسيبه يبرد بقى على البوتاجاز لحد ما نعمل الكنافه، عشان لما اطلعها من الفرن وتبقى سخنه احط عليها شربات بارد، لازم يبقى حاجه من الاتنين، يا الشربات بارد يا الكنافه بارده. خلاص طبعا الكنافه بتكون لسه عاملينها سخنه، فالشربات يكون بارد تحطيه عليها كده تسقي بيها الكنافه، بتبقى حلوه قوي. عملت ايه بقى في الكنافة، حطيت عليها شوية سكر صغيرين وشوية سمنة مقدوحين طبعا، اللي هما تبقى السمنة كده سايلة، وقعدت بقى افرك فيها كويس جدا، بحيث ان انا ادخل السكر والسمنة في الكنافة كلها لحد ما تتشكل معايا، زي ما انتوا شفتوا كده ان انا مسكتها بشكلها بايدي، ما دام اتشكلت في ايدي يبقى كده هي تمام، ما اتشكلتش في ايدي وفكت من نفسها كده، يبقى لسه محتاجة شوية سمنة تاني او شوية دعك تاني كده عشان تمسك نفسها. وجبت كده صينية اللي أنا هاشتغل فيها بقى، وزي ما انتوا شفتوا كده قسمت بإيدي كمية الكنافة اللي عندي، يعني بالويم كده، وحطيتها من تحت، ولازم تسكنيها كويس في الصينية وتدوسي عليها كويس جدا، وتحاولي تعملي لها جوانب كده أو حروف ليها، بحيث ان هي الحشو اللي هتحطيه ما يتحرقش أو ينزل تحت في الكنافة أو كده، لأ، انتي تظبطي الكنافة بتاعتك وتدوسي عليه. ولو قدرتي تجيبي صينية أصغر من الصينية اللي انتي حاطة فيها دي وتضغطي بيها الكنافة، هيبقى حلو أوي برضو. وطبعا حطيت في النص بقى طبقة الحشو بتاعتي، ايا كان بقى سوداني، زبيب، جوز الهند، مكسرات، ممكن كاستر، ممكن مهلبية، اي حاجة تحطيها في النص بقى، وتحطي طبقة الكنافة التانية عليها من فوق، وبرضه تضغطي كويس جدا وتسويها وتظبطيها كده وتدخليها الفرن. عندك مروحة تمام هتوزع لك الحرارة كويس، ما عندكيش مروحة
لما تلاقيها استوت وانت مشغله من تحت الحروف بتاعتها احمرت، شغلي الشوايه عليها كده دقيقتين 3. لو انت بيشتغل عندك فوق وتحت شغليهم مع بعض، وحطيت عليها الشربات بقى وكانت جميله جدا. هنا بقى كنا اليوم اللي بعده، وكنت محتاجه اعمل فول. طبعا الفول مهم جدا في البيت سواء للفطار بقى او للعشاء بالليل. احنا في رمضان ما كناش فول كتير على فكره، وكنا عاملين فول لرمضان، واخر اسبوع تقريبا في رمضان ما كناش فيه فول، لان الواحد طبعا معدته بتبقى تعبته والقولون تعب وكده، ان السحور بيبقى فيه فول دايما. فحبيت ان أنا اعمل فول واخليه في الفريزر عندي، يعني انا مش هعمله محتاجاه النهارده او بكره، انا هعمله واشوف الفريزر. اي وقت بقى عايزه اطلع كيس فول كده اطلعه. طبعا احلى وانضف واوفر من بره كتير جدا. طبعا بره بيكروتوا ومش بيحطوا بقى حاجه بنظافه زي ما انت بتعمليها في البيت. فانا زي ما انتوا شايفين كده دوت تقريبا نص كيلو فول. حطيته كده، نقعته من بالليل في ميه، ونص ليمونه ومعلقه سكر، وسبته ليله كامله منقوع في الميه دي. تاني يوم بقى حطيته في حله. طبعا شطفته وغسلته كويس. حطيته في الحله وحطيت عليه بصلايه صغيره، وحطيت عليه ليمونه مقطوعه نصين زي ما انتوا شايفين، وطماطميه برضو صغيره، وكوبايه عدس. مش اكتر من كده. حطوا المكونات دي كده، الفول هيبقى مغذي جدا وكمان هيبقى طعمه حلو قوي قوي. وهنزل عليه بالميه المغليه بقى. دي اهم حاجه، اوعي تنزلي عليه بميه ساقعه، مش هيبقى حلو خالص معاكي. واغطيه واحطه على البوتاجاز، واوطي بقى النار خالص تبقى زي الشمعة كده، وتسيبيه بقى ياخد 5 6 ساعات براحته. واهم حاجه ما تفتحيش ضغط عليه كل شويه، ممكن مثلا كل ساعه ونص ساعتين تفتحي كده تبصي بسرعه. لو محتاج ميه زودي، بس تكون ميه مغليه، اوعي تزودي ميه ساقعه. تعملي الحركه دي كل ساعتين تقريبا لحد ما يوصل مثلا 6 ساعات. ابدأي بقى ان انت اختبريه وشوفي الفولة كده استوت معاكي ولا لأ. ولما تلاقيه استوى برضو تسيبيه متغطي لحد ما يبرد خالص، ان انت تعرفي بقى تحطيه في اكياس. وهفضيه في اكياس كده على قد مثلا الاكله بتاعتنا. هحط كده الكيس في طبق بحيث ان انا اظبط الكميه المناسبه في الكياس. وطبعا هو بارد خالص فهدخله على طول الفريزر، مش هيبقى فيه ضرر ولا حاجه، ولا حطيته في اكياس وهو سخن. بس كده الفيديو بتاعي خلص، يا رب يكون عجبكم واتبسطتوا معايا النهارده واستفدتوا باي حاجه. ما تنسوش اللايك واشتراك في القناه وتعليق حلو زيكم. مع الف سلامه حبايب قلبي في حفظ الله.